هيدا حساب برشلونة، بس شوفوا معي كم مقطع اعلان نزل عن لاعبه جديد في التروكي. شوف معي، هي واحد، هي اثنين، هي ثلاثة، هي أربعة، وهي خمسة، وهي ستة، وهي سبعة، وهي ثمانية، وهي تسعة، وهي 10، وهي 11، وهي 12. شوف يا رجل شو جاي ميسي لعندك؟ مين هيدا في التروكي حتى تنزل له 20 post عنه يا اخي؟ مين هو ده يا رجل طالع من فص البيضة مش معروف اصل الفصل، بس كرمال برازيل عامل له شغلاته مثل رونالدو. لا ايه ده ايه ده خليفة رونالدو، الله يخرب بيتكم. خليفة رونالدو يا معلم بيلعب بالدوري البرازيلي، مسجل 21 هدف من اصل 45 مباراة. دوري برازيلي عم تحكي، مش والله دوري انجليزي، دوري اسباني، دوري من دوريات الكبار، دوري برازيلي. طالع من فص البيضة، عمره 18، حتى هو قدوته رونالدو. وفوق كل هيدا جايبين له نمر، جايبين له نمر. هو جمهور برشلونة الأجنبي بيقول لك wow wow what an amazing montage. أما الجمهور برشلونة العربي بس يشوف النمر بقول يا رب ياكل تشافي.